تعنى بالقوة كيموت بالضعف. البنات شكرا على القلوب. اللي تعنى بالقوة كيموت في الضعف. شكرا بنات. اللي تعنى بالقوة كيموت في الضعف. باش تخلي، شكرا للصاحبات على كل شيء، باش تخليو بناتي انا كيشوفوا فيا في ديك الحالة حشومه، حشومه، وتتفرجوا عاجبكم الحال، كتفرجوا عاجبكم الحال، كتستفزوني. وكيقول لهم داك البوق هذاك مطرطق العين يجيب صحابو معاه، ما انا معمري تيدير لهم غوتو. غير كنجي نهضر، يلا كي كنجي نهضر كيدير لهم منوض عليا النحل. وهو كي الملك غادي يشتروا كلشي ان شاء الله. راه تا هو عطي التعليمات باش انهم يديروا التحريات، هما غادي يشوفوا واش بصح الجيران كاملين مشتاكين ولا عباد العناصر وشي وحدين ما ساكنينش هنا. انا غادي نجبد les cartes ديالهم باش نعرفوا واش ولاد الحومه ولا المحامي ديالي غيجبد ليا كلشي ان شاء الله باش نعرفوا واش ساكنين هنا ولا ما. شكرا، شكرا لكم، شكرا فهمتيني باش نشوف. شكرا لكم الصحيبات على كلشي، شكرا على هاد الدعم هذا، شكرا لكم بزاف. هذا قطعنا الرزق كامل دابا، الديور قطعوا منا باش نكريو دابا، الكرا ما نقدروش نكريو. بلاتي بلاتي، حيت انا قلت لك على سميتو البنت الجمعية غادي تقري بناتي احسن مني، غتخاف عليهم احسن اكثر مني انا. اتخاف على بناتي ولا قريتهم ولا سمعتهم ولا وتقابلهم نعاسهم وشرابهم وماكلتهم والحاجة المزيانه اللي تضر. غتحسي بقلب الام من كيتزعزع من كتكون شي حاجة، غتسهري معاها من تكون مريضه، غنتي اللي مشيتي من عملتي لها الجلبه، انت اللي بقيتي سهرانة معاها بديك 3 ايام ملي كانت فيها الحريق ومريضه، انت اللي غتبقاي معاها مولات الجمعية، ولا غديري البوز وغتلوحيها الخيرية وغتمشي انت، وتمشي تشوفي ضحية اخرى عاوتاني تهضري عليها، عاود تهضري عليها باش تطلعي. ولكن هنا يوصل يديك رجليك الجمعيات. اولا كاين الله ونبي رسول الله، وثانيا كاين الامن، حيت غيتحراو كيشوف واش هادشي بصح ولا لا. وماشي بصح، شمن تهمه، شمن تهمه، شمن تهمه، شمن تهمه. دابا انا اللي تهماكم، كتقولوا لي كديري البغاء وكتجيبي كتستقبلي السعوديين. شكرا لكم اصحاباتي الفراشات، فهمتيني. صافي انا اللي غادي نتهمكم دابا اللي كتقولوا كنجيب كنستقطب اجانب وسميتو. حسبي الله ونعم الوكيل. عرفتي البارح كيفاش مبيتيني؟ ما عيد الدواء، شربت الدواء، شربت الدواء ما بغاش يديني الناس بالغدايد، بالغدايد. انا محروقة كنغوت ربي اللي خلقني، وهما اش كيديروا؟ واحد كيلوح لواحد كيقول لهم غوتوا غوتوا، وكون كانوا رجال يخرج غير واحد بواحد. داك الطباع ديال ولد جامع، الطباع ديال ولد جمال ماشي واجهني. خرج هضر معايا، خرج اجي انت، خرج اش ما بغيتي، اش ما بغيتي. ولكن شنو كدير؟ تحميتي فيهم، تحميتي فيهم وجبتيهم، جمعتي دراري اخرين في حومات اخرين وجبتيهم، كتقول كنديروا سميتو، كنديروا وكنديروا كنديروا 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 كنديروا، وكتجي سكرانه. وحق هاد كتاب الله هما السكيريه الكبارين ديال هاد الحومه هادو تما فين كيجلسوا. حق هاد كتاب الله لا شغل لا مشغاله، راهم مع باهم مخشيين، راهما ما دايرين شي حاجة، مخشيين مع باهم في خدمة باهم مخشيين. هنايا حدا القهوة كيبقاو تتسد القهوة صاحبهم نيت هذاك، تيبقاو حتى 5 الصباح، حتى 5 الصباح. ومنين زفوا عليا بالحجره شادوا في يديه هذا. شنو هو هذا؟ شكون ماما، ماما شكون صيفطو؟ شكون عندنا كيصيفط هاد الصباح هذا؟ شكون؟ ها هو طلع ليا ماما. شكون بلاتي؟ شكون والله تتقولوا لي شكون؟ ها هو طلع ليا الشيري، شيري. شكرا صاحبتي شيري. شيري، شيري سميتها شيري. دقيقة ماما. شكرا لك صاحبتي، اش غادي نقول لك؟ تصدمت. شي نقول لك واحد الكلمة، شي تسمع لي صارتي لي، بغيتو نشع ديالك الا تجمعوا عليك شي نهار بحال هكا، بغيتو نتشوم. هادشي اللي نقول لك، بغيتو نتشوم، بغيتو نتشوم. حيت البارح مشوا لحمي حتى لدرجة ترفات على الوعي ديالي، يعني ترفات منين قالوا باهم هذاك الشيباني بات هاد حمزة والاخر كيقول لهم، كيقول له طيح طيح، هو يقول داك مول الكاميرا من بغى يعطيني حق الرد هذاك مول الصحفي، قال له قطع قطع. قلت له خليني نقول راه كندق عندي في 3:30 الليل، ما خلانيش. ما خلينيش قالوا طيح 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 طيح. كان الشري. حق هاد كتاب الله. سيري ربي رزقك، ربي في باهم الله يخدع فيه الحق. قولوا امين البنات اللي كتبغيني وكتبغي هاد اليتامات مساكن. صافي ابتسام، الله يعطيك الستر، صافي وحق الله انا تقول يا ربي امين على الظلم اللي تعرضت ليه البارح، على الظلم البنات اللي تعرضت ليه البارح، على الظلم، واحد الظلم والله ما تقدرش تصبر على هاد المرأة هادي. الا عييت والله حتى عييت، ما عندي نجر ولدي لعندي، ما عندي الصغيرة وعاد بناتي لاصقين عليا، وانا ديما خارجه ببناتي جاية ما كنخرجش بوحدي، والناس اللي قرابين ليا والناس اللي كانت كتعاوني. الا كنتي مرزوقه هنا راني عارفه كتسمعني، كنتي كتعاوني ملي كان راجل الله يرحمو، طلع قول هاد الهضرة، عاد كتبيها في ال commentaire، زكي ليا على كلامي، راه عندي عندك الوليدات ثلاثة كتجي تعاوني، بناتي ما كيتفرقوش ليا. ولا قلت لك حق هاد الماء تغسل بينا، بناتي كينعسوا حدايا فراشي، كينعسوا معايا، حق هاد كتاب الله كينعسوا حدايا، كيقدوش يفرقوني. واش انا ماشي ام صالحه ولا ما حنيناش فيهم، ما يلصقوش فيا الريفي من ما عس بيت بوحدو ولادو بوحدو، انا راه كنصحنا على بناتي نعسه معاهم حدايا حدايا. شفت كاين شي كبرات فيك، ربي يعطيك كي غنى كاين. شنو نقول لك شيري، الله شوف انا قلت لك بغيت سميتو، بغيت النهار الخايب عمرك ما تحضري فيه، وهاد الظلم اللي تعرضت ليه بغيتك، قلت لك هاد السبع نشليك دوك العديان قبل ما يوصلوا عندك. دابا سخوا لي السمعة ديالي، شكون دابا وعاد كيديروا الصحافة كيديروا في الدار، شكون هذا اللي غيجي يكري من عندي؟ دابا شي واحد تعرضنا مع الباب يخسر لنا وجهه، وعاد الدار مبينة يقدر يتعرض له شي واحد ادم، يقدر يبقى تحدهم البلاصة بالضبط، وجايين ودايرين سميتو. علاش؟ علاش؟ وماشي شي مشكل كبير يقدر يتحل هادشي عيب الهداوه، يقدر مثلا عيب الكلمة الطيبة صدقه، يتحل عيب الكلام الحلو، حق هاد كتاب الله عمرهم ما جاو عندي. اما كيدق عليا باهم هنا في الفوق، كيدق في الحيط باهم، كيدق في الحيط ولا بالجهالة تيجيو يدقوا في الباب، عمر ما واجهوني ولا وقفوني بالزنقه. يقول لي بلاتي واحد الدقيقة الجاره، السلام عليكم، الله يعطيك السر الجاره. هذا اللي كيطلع حاضيني، هذا الريفي اللي كيقول كيطلع حاضيني دير هكا، وحق هاد كتاب الله عايش بالكرا ودير رجل هكا، رجل على رجل، تندوز من ال club حاضيني جاية حاضيني ديرها هكا، بحال كيلعب راسو بحال كيلعب التنس، حاضيني غير هنا، حق هاد كتاب الله هكا، والداخل والخارج حاضي هكا، حاضي هكا، الداخل والخارج. تيني ولا لا؟ الا كنتي انت سميتو خصك تصون تغض الابصار ديالك، غض الابصار، حني راسك بحال الراجل القبيلة اللي دزت ملي جيت نهضر معاه. تحية لذاك الراجل مسكين، داك الشيباني، شيباني بصح راجل كبير ما قدرش يعلي فيا حتى الشوفه، تيدير ليا مسكين عاه، تيعمل لي عاه، حيت ومن كنت كنتغاوت مع داك الريفي كيعمل لي عاه، والريفي مطرطق فيا عينو داير يدو في الجيب. قلت له دابا انت خدام، فين هي خدمتك؟ كتكذب على الناس كتقول لهم ما كنقدوش نخدمو، كتقول لهم ما كيخليونيش، كتصبح ناعسه، صبح ناعسه وقيله انت خلى لي ديك الست ولا لا فاطمة، خلى لي بابا، خلى لي بابا كترضع الصلاة على النبي راه كبيرة. دابا انت اللي كنتي كتربيها معايا الريفي، انت اللي كنتي كتربيها معايا البنت الكبيرة اللي تبارك الله دابا راه على توصل بيا بالطول، انت اللي كنتي كتربيها معايا، انت مات باباهم وانا بوحدي مكافحة عليهم وحضانه عليهم. شكون اللي مكافح؟ شكون اللي سميتو؟ عمرك انت قلتي لهم انت واش الا احتاجتو شي مساعدة ولا ما كانش عندي الطوموبيل من بعد ديالي، تقول لي مثلا ديال الراجل، تقول لي حدا الباب، تقول لي الا احتاجتو شي حاجة بالطوموبيل انا نوصلكم. كنمشي لراسي حقات كتاب الله والشتا كطيح، كنقلب على ادم وبنتي مرضى، كنمشي نقلب على اليدين حيت ثلاثة بناتي لاصقين فيا ما كيهزناش الطاكسي، الطاكسي ما كيهزناش، كنمشي حقات كتاب الله على.